عندي باش ندير التلفازه، وجيت باش ندير التلفازه هنايا. السلام عليكم. انتم بلاصة الراديو، بلاصة التلفازه، ما كاين حتى شي واحد. انتم الباب مسدود. انا مواطن. لما نعطيها شكون غيشوف لي حالتي؟ انا ما فهمتش. السلام عليكم، شريفه، انت معاهم هنا؟ L'échographie ما خدامش اصلا، l'échographie ما كاينش هنا. واش l'échographie ما كاينش هنا ولا التلفازه ما خدامش؟ باش ناخذ المعلومة كما خاصها تاخذ. بحال بحال. لا، ماشي بحال بحال. الا ما كانتش هي خدامه هنا وما كانش في ال poste ديالها اليوم في السبت، ولا سميتو التلفازه ما خدامش. داكشي اللي على بالي انا ما كايناش. نقول لك خدامه نكذب، نقول لك ما خداماش نكذب. المهم كيردوا الناس كيقولوا التلفازه ما كايناش. لو كيردوا الناس كيقولوا التلفازه ما كاينش. بعد قلتي لي سيري على ديال التلفازه، قلتي لي راه ما كايناش كاع جهة الادارات. بغيت ندير هنا ولكن فين نعطيو ال rendez-vous؟ فهمت. انا الطبيبة كتقول لي دير التلفازه دابا وجيبوا لي، وانت قلتي لي خصك rendez-vous. شرح لي عافاك، ما فهمتش. الطبيب ما عرفش بلي ما كاينش ال rendez-vous. الصراحة انا براسي ما عرفتش هاد القضية اللي قلتي لي. الطبيبة اللي كدير التلفازه عندنا غير وحده. طبيبه وحده؟ Normalement خص يكونوا بزاف. واه. التلفازه كاين غير طبيبه وحده، ياك؟ ديك طبيبه وحده باش دير لك السكانير والراديو والتلفازه والراديو ديال الصدر، بزاف على الواحد. داكشي علاش التلفازه كنعطيو ليها ال rendez-vous. واخا قلتي لي، حيت قلتي لي ما خداماش اليوم، قلتي لي الطبيبة قبيلة قلتي لي ما خصك تشد ال rendez-vous. ولكن انت قلتي لي ما خدامش. واش خدامه كاينه ولا ما خداماش اليوم؟ فهمني. خصك ال rendez-vous. ملي خاصني نشد انا ال rendez-vous؟ انا في الحسنيه، راه كنقول لك راه جاي normal باش نتعالج، انا ما غنحتاجش ال rendez-vous. وخصني الراديو، خاصني نديرو دابا. دابا هو مزيان دابا ها. واخا معليش، ماشي مشكل. بغيت غير الطبيب باش نشد معها ال rendez-vous اللي قلتي لي. فين كاينه انت؟ شوف مع عرفتك تقول لي شي وحده. هي اللي مكلفة كتشد les rendez-vous. ال système ديال ال rendez-vous بيناتكم هنا، كديروا ال rendez-vous زعما للناس اللي كتكون حيت عندكم الضغط، ولا حيت كاع الناس عندكم القانون الداخلي بحال هكا؟ كاع l'écho كتمشي بال rendez-vous. كانت عندك شي حاجة urgent كيبدلوها لك بسكانر. وانا راه عندي ديك اللعبة urgent. غنمشي انا ونهضر معاك. شكرا بزاف. ما داك السيد قال لي غادي نمشي نشوف لك واش ديك التلفازه واش تقدر ديرها دابا ولا لا. مشى سول شي طبيب اخر، je pense حيت هو ما عارفش. مشى جا قال لي لا، راه كاع فعلا خصك دير rendez-vous. شد العبث في الحسني في مدينة الناظور، وحنا ما مستافدينش منه. خصني نمشي، ما عرفتش، نقلب على radio privé ونخلص الزبالة د الفلوس، وانا عندي السبيطار الحسني اللي ديال الدولة وديالي انا كمواطن، اللي خصني ندوز ونلقى داك الشيء اللي غنحتاج كله هنايا. الصراحة ما كرهناش هاد السبيطار، حنا نحيدوه كاع. علاش؟ باش الضمير ديالنا يتهنى ويرتاح ونعرفوا بلي فعلا حنا ما عندناش السبيطار في مدينة الناظور.